اليوم الخبر الأول بالعراق كان خبر وفاة النائب أحمد الشلبي، نوبة قلبية أو جلطة دماغية، لحد الآن ماكو شيء مؤكد. بارحة الرجل طب غرفته الساعة 2:30 بالليل، وقال لهم اللي وياه بالبيت قعدوني ب9:30 الصبح. يقولون كان منفعل تعبان، كان عنده جدول كلش طويل، استقبال ضيوف ونقاش حول الأزمة المالية. قفل الغرفة كالعادة. صبح على 9:30 مثل ما قال لهم دقوا الباب عليه، رادوا كذا، ما فتح الباب. كسروا الباب وفاتوا، لقوه قاعد على الكرسية توفي إلى رحمة الله، مفارق الحياة بعد نوبة قلبية أو مفاجئة أو جلطة دماغية مفاجئة أو قاتلة. إلى رحمة الله، وربي يصبر أهله ومحبيه على فراقه. الشلبي أشهر من نار على علم، ارتبط به أهم ملف بالشرق الأوسط وهو الإطاحة بنظام صدام حسين. كان ناشط بهذا الاتجاه وسوى المستحيل حتى يقنع الأمريكان بإسقاط النظام السابق. بعد شلون تطورت الأمور، ايش قد الأمريكان غلطوا وجابوا لنا طبقة سياسية ما ردح حكاية كبيرة. فهذا مو ذنب الشلبي، والرجل نفسه عبر عن قيمته على الأمريكان أكثر من مرة واختلف وياه. الحقيقة بهذا الختام وبهذا التعليق مو هذا اللي نريد نحكي به. شلبي راح دار حقه والتاريخ هو اللي يحكم عليه. بس الله يدري ايش راح ينقال عنه بعد 50 سنة. مثل ما هسه نسمع نور السعيد شتم بقته عراقيين خوسحلوه بالشوارع، وهسه يترحمون عليه، واكو طبقة تتمنى انه يجينا واحد مثل نور السعيد او نرجع لايام نور السعيد. دائما الشخصيات المختلف عليها يعني قليلة، تكون عددها قليل، والشلبي من هذا النوع. رجل غامض، وكان عراب لحدث كبير ومزلزل مثل ما أسلفت هو إسقاط صدام. راحت وياه أسرار كثيرة، وبالفترة الأخيرة هواي حكى عن ملفات فساد، والله يعلم ايش كان يعرف عنها. كل هذا مفهوم، لكن ما مفهوم مو حملة الشتم والشماتة اللي شفناها اليوم بمواقع التواصل الاجتماعي وسائل الإعلام، واللي ذكرتنا بأيام إعدام صدام وشلون تحول العراق إلى مسرح للاختلاف والتناقض، وكان عوزنا واحد ياكل الثاني. الاختلاف بتقييم القادة والسياسيين حالة جدا طبيعية، مرت بها أوروبا، مرت بها هواي شعوب، مر بها كل العالم. أقربهم المصريين دولة أبناء جلدتنا اللي اختلفوا بحسني مبارك. بس مثل مصيبتنا بالعراق ما صايرة. نختلف بيش؟ بالسب والشتم والشماتة، مع العلم أنه الشماتة بالموت والمرض من أسوأ الأخلاق، تعكس خسة وجبن وما بها أي فروسية. شلبي رجل سياسي من عائلة ثرية، عبقري بالرياضيات والاقتصاد، اكو عليه اتهامات ما مثبتة. أبوه عبد الهادي الشلبي الله يرحمه انطى الحرية، هاي مدينة الحرية كلها انطاها الفقراء ببغداد، اللي هسه الناس تترحم له. ابنه حاول يخدم بلده بس يمكن ما جت تعدله وياه، الامريكان غلطوا وخربطوا، محتوى الخراب كان اكبر من الشلبي، الله اعلم. بس مال الرجل يموت وتتحول موته الى مناسبه لعن وشتم وشماته، هذا يشير الى ازمه اخلاقيه كلش عميقه نعاني منها. الله يغفر للشلبي ويغفر لنا. نشوفكم باكر ان شاء الله.